بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون قد كفروا على أبصارهم فهم أكثرهم يؤمنون إنما جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلا للأذقان فهم مقمحون أيديهم سدا من قلب سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نعلم الموت ونكتبه وقدمه وآثاره وكل شيء نسيته بإمام مبين. واغفر لهم وسبق أصحاب القرية إذ جاء المرسلون. إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأرسلنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون وما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكسبون وربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. وقالوا إنا تطيرنا بكم وإن لم ترجعوا لنرجمنكم ولا يحسبنكم منا ولا يحسبنكم من عذاب أليم. قالوا طائركم معكم وإن يخلكم وأنتم قوم مسرفون. وجاء أقصى المدينة رجل يسعى يا قوم اتبعوا من لا يسألون اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. من دون آلهة إن يردني الرحمن إلا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إلا في ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون ما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما علينا إلا البلاغ المبين. وما أنزلنا على قومه من بعده جند من السماء ما كنا منزلين. إن كانت إلا سيئة واحدة فإذا هم خامدون يسرق الآلبة ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم لا يرجعون. ينقضون المنام وضين وضرا وآية لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا من
حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنة من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون فسبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم مما لا يعلمون ويقول لهم إن نسلك منه النار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن خلقنا ذريتهم بالفلك المشحون وخلقنا لهم من مثل ما يركبون شانهم فلا شريك لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا وجعلنا إلهي فإذا قيل لهم اتقوا ما بينكم وما أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم من آيات ربهم وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنتم الله يشاء الله أتانا إن أنتم في ضلال مبين ويكونون متى إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا سيئة وإذا لم تأخذهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ولو فتحت السرور من الأجداث إلى ربهم ينسلون يا ويلنا ما صنع من مكرنا من مرقدنا إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا ما صنع من مكرنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كان إلا سيئة واحدة فإذا هم جميع علينا مغرون فاليوم لا تظلمون نفس شيء ولا تجزون ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواج في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قول من رب الرحيم أو قالوا اليوم أيها المجرمون ألم آل إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين أن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أولم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون مثلها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسكناهم على مكانتهم
مسهم ريح لا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الأفلا واليوم لا يرجعون ومن نعمره ننكسه في خلقه أفلا يعقلون ما أن نبصر وما ينبغي له إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان يتقون الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم منها ركوبهم ومنها يأكلون فلهم فيها منافع ومشارب ولا يذكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم لا يستطيعون نصرهم ولا هم ينصرون فلا يحزنك قولهم إننا ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه أفمن يحيي العظام وإذا لم يكن يحيي الذي أنشأه أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون وليس الذي خلق السماوات والأرض ألا أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون آمين ثم آمين تلاوت سورة यासीन कि मैंने पढ़ी अल्लाह पाक इन बाबला कबूल और मंजूर करे और अगर इसमें कोई गलती हो अल्लाह ताला माफ़ फरमाए पढ़ने में या सुनने में या टीवी अल्लाह पाक माफ़ फरमाए आमीन सुमा